مامي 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 حبيبي مامي مامي حبيبي. كيفك يا حلومة؟ يابا السلام عليكم. يا واد قوم قوم وانت فرطت، قوم قوم لا يقتلنا، قوم. يا حسن شنو طموحاتك من تكبر؟ شو تريد تصير؟ نشال حرامي. لازم نحبهم اثنينهم لو واحد، شو تقولين انت؟ بابا هواسي بقلبي وجروحي ولملم. سلام، شلونك؟ جنة. والحلوة. وعليكم السلام. اهلا وسهلا بكم اصدقائي وحلقه جديدة من برنامج عن انت تبقى ملطلط. نسمع صوت حيوان يصحينا الصبح، شنو اسمه؟ اسمه باندا. شنو جوادي لك كان هنا؟ موطنين موطنين الجهال. منك انشودة. سيدي سوينا نشيد. السلام عليكم. السؤال بيون نتذوق الطعام؟ بالخشبة. شنو جوادي لك كان هنا؟ انت معفن واحنا منك نتعفن، انت معفن واحنا منك نتعفن، نشرد وانت موجود من تسبح نطمن، نشرد وانت موجود من تسبح نطمن، واللي خلاك ما تسبح يجي لك يوم وتمرح، واللي خلاك ما تسبح يجي لك يوم وتمرح، ولا تنسى اللي سبحك انت معفن، لا تنسى اللي سبحك انت معفن. زلزلة. دي جي المايسترو. المايسترو. ممتاز جدا، وخلونا الخشن. عم العراقية عراق يا عراق يا عم بدك يا كبدك. يا 10 أخذت مني وقت بالقلب. يا بس السلام عليكم. جواك الله. تفد واحد كلب ابن كلب، نعاي ابن نعاي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ معنوياتكم زينه ان شاء الله؟ لا يا كلب يا ابن الكلب، يا ابن القندره. يلا bye bye. Ladies and gentlemen, if it's your birthday tonight, you need to get your fucking drink up and get ضان. To the club, walking, pull up to the bar, drink, pull up to a bar, let them know what it is, how it is, why it is. الطيار شو بالله قرا لي اياها؟ هواك انت شغل هواك، اعيش شلون انا بغيرك، اريدك وحدك اتمنى انا منك.